حلمي كان بصراحة، الحلم الوحيد انه اصير ملياردير، سيارات فخمه، اسم معروف بكل العالم مو بس بالعراق. حبيت اكون عندي هواية فلوس. الحلم جدا سهل. يا حلم اللي هو سهل؟ سؤال. انه اصير ملياردير، بس بصراحة انا ما تركته. الشاقة. اي والله. زين، صرت ملياردير، ايش راح تسوي؟ هسه اعتبر انت نفسك ملياردير. سألتيني وراح اجاوبك. اول شغله سيارة زور رولز رايز سودة، سودة بسودة. الشغلة الثانية سيارة ام القلاص لون ازرق وداخلها ازرق، حماية ستة يمشون وياي كلهم عضلات وجنتل، ذولا جنطمان، ذولا السمر. سيارة النوب شنية؟ برغنديني لون اصفر، برغنديني. طيارة خاصه، طيارة خاصه، على شرط اشيل الجنطه الدبلوماسية هاي اللي تنشال من الرقم السري. انزل من السيارة مالت الروز، انزع المناظر، انطيها للحمايه. كملت؟ ها؟ كملت؟ ايه. يقوم اغسل المواعين، والحنفية مال الحمام هاي المكسورة صلحها، صار لها اسبوع تخرخر.